جربي تعملي البطاطا بالطريقة دي والطعم حرفيا حكاية. انا معايا هنا 3 كيلو من البطاطا، نقعتها في مية تقريبا 6 ساعات او 7 ساعات، ممكن تبيتيها ليلة كاملة عشان بس تبقى سهلة معاكي في تنظيفها، عشان بيبقى فيها طينة كتير. غسلتها بقى كذا مرة. بعد كده هقشرها، ونحاول كده ما نهدرش كتير منها واحنا بنقشرها. وهشيل الجزء اللي فوق ده والجزء اللي تحت. قشرتها بقى كده كلها بالشكل ده. بعد كده هقطعها حلقات تبقى بسمك وسط، ولا رفيع ولا تخين، بالشكل ده كده. هقطعها بقى كلها بنفس الطريقة لحد ما اخلص كل الكمية اللي معايا بالشكل ده. بعد كده معايا 3 كوبايات من اللبن، هحط عليهم كوباية من المية، هحط كمان 4 معالق كبار من السكر، وهحط عليهم كيسين فانيليا. اقلب بقى كل ده مع بعض لحد بس ما احس ان السكر داب شوية. هحط بقى البطاطا في صينية وهضيف عليها اللبن، وهضيف كمان معاهم ربع كوباية من الزيت، واقلبهم كده مع بعض كويس عشان البطاطا ما تعجنش مني. وهكون مسخنة الفرن على اعلى درجة حرارة. هدخلها على الشبكة، بتقعد في الفرن تقريبا من ساعة ونص لساعتين لحد ما تلاقيها اتشربت كل السوائل اللي فيها والوش بتاعها احمر بالشكل ده كده. اخدت معايا تقريبا ساعتين. تتاكل بقى وهي سخنة. اللي على الوش بقى ده قشطة اللبن، عايزة اقول لكم بجد طعمها حكاية. هوريكم كمان لما اطلع قطعة كده شكلها وطعمها بجد خطير، مش معجنة ومتشربة اللبن كله. بصوا عاملة ازاي، حرفيا تحفة. جربوها قولي ايه رأيكم فيها، متأكدة ان هي هتعجبكم. قدموها بألف هنا وشفا. ولو وصلتوا معايا لحد هنا ما تنسوش تحطوا لي لايك، تكتبوا لي تعليق، قولوا لي بتتابعوني من انهي بلد. بصوا القطعة بتاعت البطاطا متماسكة مش معجنة. هطلع لكم قطعة تانية نشوفها مع بعض عاملة ازاي. بصوا بقى واخدة لون حلو جدا، حرفيا تحفة. كل اللي على الوش بقى ده قشطة، وواخدة لون حلو جدا وطعمها لذيذ.